صاحب الجمال ما شاء الله. اللهم زد فزد. أحسنت. اللهم وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله ما شاء الله इतनी कुव्वत से कोई पढ़ के बताए. الله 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 الله. أقول في هذا الزمان في جواب الجواب في هذه القوة لا يستطيع أحد أن يقرأ هذه السورة بنفس الواحد بهذه القوة. هذا قارئ العصر إن شاء الله تعالى. لا شك. بارك الله. بارك الله. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله
الله يبارك فيهم. طال الله عمرك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين